يا رب يا رب ان قل زادي في المسير اليك فلقد حسن ظني بالتوكل عليك يا رب ان لم اعذ بعزتك فبمن اعوذ وان لم الذ بقدرتك فبمن الوذ يا رب يا رب قد الجاتني الذنوب الى التشبث بعفوك واحوجتني الخطايا الى استفتاح ابواب صفحك ودعتني الاساءه الى الاناخه بفناء عزك يا رب حملتني المخافه من نقمتك على التمسك بعروه عطفك وما حق من اعتصم بحبلك أن يخذل، فلا تخلنا يا رب من حمايتك. يا رب، ذدنا عن موارد الهلكة، فإنا بعينك وفي كنفك. يا رب، نسألك بأسمائك الحسنى، وصفاتك العلى، ان تجعل علينا بفضلك ورحمتك واقيه تنجينا من الهلكات وتجنبنا من الافات وتكننا من دواهي المصائب والملمات يا رب نسالك ان تنزل علينا من سكينتك وان تغشي وجوهنا بانوار محبتك نحن واهلينا ومن نحب يا ارحم الراحمين يا رب